يا جبار يا كريم، يا جبار يا كريم، حي الله. قطعة بخمس وراء، 3 ب 10، 3 ب 10 يا جماعة، 3 ب 10 يا جبار. قرب قرب. بعدين مع الحارة خيو انا بطلت. ليش لا تبطل؟ ما صرنا يومين عم نشتغل مع بعض، فورا بدك تبطل؟ ايش في لسه؟ كل ما بنشتغل مصلحة بدك تبطل من اول يوم. لك يا زلمة ما عاد اتحمل الشغل، لك يا زلمة صرنا 3 ايام فاتحين لحد الان ما حدا اشترى من عنا، لك ايش هالحاره الجربانه؟ إيه معناتها خلينا نفك الشراكة، لسه كل ما بدنا نشتغل مع بعض بدك تبطل من اول يوم. إيه حل عني يا زلمة. على اساس انت كثير رح توفي معك، روح دب السربيس خلينا نرجع السيارة لصاحبها، الحالي لله. هاي ضبينا البسطة، ما قلت لي شو رح نشتغل؟ رح نرجع على مصلحتنا القديمة. فهمت عليك يا رب. يلا خلينا نبلش على الشغل. إلى شغل؟ بس ما يكون لم الكرتون. لا. معناها رح نرجع على الخياطة. لا، رح نرجع على السرقة. سرقة؟ لك يا واطي، مو على اساس تبنى؟ لك يا زلمة ما معنا ناكل، خلينا نرجع على السرقة. اجت الرزقة.